سلام حواتي كمي تخونوا لهم تسفا قبر أبزل لهم وسلام كتولو لهم ما عن تخاني حتر زبالة فيديو صرح لكم دليل نسو خاني بزعبا نايد مالتي مال السو مالتي كاني كل جزي السبات براش نقبر كلنا فراس نقبر كلنا سويلو دم وتصعلهم وشجرنا بخميت أتأخانا بلو علنا نزبل مالتي كرمنا أول مخاريجن ذا فيديو زياتري ورنزل لهم سبات حدش انت أخوينكم سبسكرايب قبروا متان حدش فيديو خذ نتسخل له نوتيفيكيشن كترهبوا إذا فيديو خمديتات مهاري وتقامي تبلون ترى أخوينكم كأني مسكالوت كاشير قبروا نفتال استخدم اللسون تخوينه براش قبر فلاس قبر جن دم تقوم بالي عبيني سويلو دم وتصالو نزبل مالتيو حدا وان سبات انت أطعم زين فلت انت أخوينا أطعم مالتي حجي براش نقبر كلنا نتقرص عن هرمون ترى أخوينا فلاس نقبر كلنا نتقرص عن ترى نقول لنا دم كوتس ناي جدن مالتي كوا حليفوخا عند حكيم دين خير نحنا طرح بتا جزا ليتن معلتن وي براش وي فلاس طرح انت أنا قبرو انت أهالينا توش تخاطو يخلي ترسحة ترف مرف دبل عنايو تحتتي سني قرص عن مساعته أو تأكيبو قرب حبت كقاطميو كيح كهوني تقرصان دحريو لك نحنا براش كنقبر لك فلاس كنقبر كلنا تنفاس دليس لازصنح قلطيف الدم كوصي مالتي بخو مغنياتينا خان نحنا اب عامت كلتا غزي እንዳስንናትኩም ዶክተር ኪዱ ንብል ማለት እዩ አው እንተራክት ከዱ ጀሚርኩም እትስኹም ከተርክቦ ዘይትኽእሉ ቦታ እትስኹም ማለት ሕጂ ትብራሽ እትፍላስ ከርክቦ ዘይክእል ቦታ ንሶም በትናቶም አሓገሮም ውሽጣአትዮም ከጽሪዎ ይኽእሉ እዮም ማለት እዩ ምክንያቱ ትናህና ብራሽን ፍላስን ኩሉ ግዜ ካቤና በይከም ደጽር ማለት እዩ ስለዚህ ታብራሽ ፍላስ እንደ ሐኪም አብ ዓመት ክልተ ግዜ በሐንሳ ስለዚ ኸዳ ጎን ማለት እዩ እዚታት ኩሉ ጌርኩም ግን ካል ደም ሶኢሉ ዶጽ እንተዳ አልዩ ኻኒ ምስታ ሐኪምካ ተዘራረቦ ካል ነገራት ንኸሂሉ ማለት እዩ ተስፋ ገብር ንኢሽቴ ካብዚኣ ናይ ደምብፃ ገለ ነጊረኩም ኸውን ዝኾነ ሕቶ እንተለኩም ኣብ ታሕቲ ክትጽሕፉለይ ትኽእሉ ኢኹም ካልእ ብዛዕባ ናይ ስኒ ናይ ክሰርሓልኩም ተደልዮም ከኣብ ታሕቲ ሕቶኹም ዝኾነ ነገር ርእቶ ክትነግሩኒ ትኽእሉ ኢኹም ሰብስክራይብ ግበሩ ሼር ግበሩ ይቐኒለይ ኣሕዋተይ